البارح 8 متاع الليل بدات كتابتها، نتفرج في الريال والبرسا، ثم ال 11 تاع الليل الحقيقة بدلت نتفرج الرجاء والوداد. donc جو عالمي، دنيا اخرى، مستوى كروي، ambiance، جمهور. قمت نبكي، جبت ورقة وستيلو، قلت ما غدوه باش نكتب هذا معناها شو باش نحكي. معناها تقارن ناس في عالم، ناس في دنيا، ناس في كوره، واحنا في كوره. à la limite جبت حطيت كورتنا تعاني. تعاني مناش؟ تعاني من برمجة ما يفهمها حتى حد. تفرجت لازم مقابله ولا قمت نبكي، ولا قمت نبكي، والله نبكي، معناها مش بالدموع، نبكي في قلبي هكا. علاش؟ المشكل voilà هكا انا بيدي زاد نحس بنوع من الحسره، انه قبل كنا باش نهربوا من الواقع نتاع الكره نتاع تونس نمشيو نتفرجوا في الريال بارسا، ولينا نتفرجوا في الوداد والرجاء باش نهربوا من الواقع. بالطبيعه. شوف شوف وين طحنا، شوف dégradation اللي صارت. افتتاحيه الوداد والرجاء وانهي. وانهي. وما عندكش مش باش تتفرج في تونس. بربي اخر مرة لعبوا جوج جماهير، تو جاي ال demi-finale، والله كان معنا صديق البرة، جاي ال demi-finale Espérance في Stade Tunisien، عليه جمهور Espérance برك في ستاد رادس، دي حفلة coupe.